السلام عليكم خاوتنا، كما عودناكم قدمنا لكم بضاعة جديدة معها لايك جديد. مساء النور ومساء الانوار من محل النور تحطيم الاسعار. حلقة شيقة وبضاعه متنوعة خاوتنا. محل النور يحييكم وبالجديد ياتيكم خوتنا، غير جديد وغير l'affaire خوتنا، غير قلب الحبة. الطاق والتكبيس خوتنا، طاقيها وخبريها وعند محل النور تحطيم الاسعار جيبيها. الحطه والهمه بالعكس، والهمه والحطه راهي بين المحطة. محل النور هو المحطة خوتنا. الطاق والتكبيس. اليوم غايبين حاضرين، السلعة راهي حاضره بقوة خوتنا، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل وبارك. ندير لهم جولة مرقدين. وين راكم هذا؟ اللايف تاع اليوم راه راقد خلاص. ام محمد انس، وعليكم السلام، مرحبا بك. connexion راهي ثقيلة شوية. Sincère خوتنا، البضاعة راهي دخلت بقوة. Service à café راه متوفر، service à table راه متوفر، كاينة بضاعة خير ربي. مرحبا بكم خوتنا، طلعوا لنا ال live بك ربي يحفظكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم. يونس امير، ربي يبارك، ربي يبارك فيك. سلسبيل، وعليكم السلام، مرحبا. هيا خاوتنا، هاي طلعوا لنا ال live، كثروا لنا من ال partage، كثروا لنا من les commentaires، طاقيها وخبريها وعد محل النور جيبيها. كل واحدة طاقي واحدة. ممكن تحطوا لنا ال série تاع طناجر couscoussière والمقلة وكسارن لون اسود. اليوم نوريوك البضاعة جديدة ومن بعد شوفوا كيف نوريوك السلعة الباقية. وعليكم السلام ام كوثر، مرحبا بك. Bon نديرو جولة خفيفة ما بين يطلع ال live ونعطيكم الاسعار. بسم الله ما شاء الله، ال service 24 pièces راه دخل بكمية كبيرة. اللي ما داوش غدوة الصباح يبكروا للمحل. مرحبا بكم. بال soupière تاعها تولي 26 pièces، الكمية راهي متوفرة خاوتنا، واللي ما بكرش ما يلومناش. البضاعة راهي كاينة، ال quantité راهي كاينة، والسومة حاضر ناظر كالعادة. 24 pièces. طلعونا ال live ونقول لكم السومة. راه في 61 عندك 6 الشوربة، خويا خبي لي ال batteur السمانه الجاية نجي نديه ونزيد لكم كيما قلت لي اليوم، ما وليتش فاتني الوقت. ماهيش مشكل، مرحبا بك، راكي في حانوتك، غتلقاهم ثم يتهلاو فيك ان شاء الله. محل النور تحطيم الاسعار، عندك Essentiel 6 شربه، عندك 6 جواز، 6 plat صغير، وعندك 6 plat كبير. هذا service 24 pièces خاوتنا. نبداو منها service 24 pièces 480,000. 480، 6 شربة، 6 جواز، 6 plat صغير، 6 plat كبير، 480 الف. ال soupière دير 130 الف. تدي service هكذا كيما راه 26 pièces 610 الف. مرحبا بكم خاوتنا، راهي السومه طرية طرية بالبزاف. مرحبا بكم. روح service قهوة حليب، موديل شباب بال doré هكذا. قوة ربي يبارك. هادو ستة تاع قهوة، ال sous-tasses تاعهم. عندك ستة هكذا تاع حليب. يعني موديل شباب بالبزاف. هذا ستة قهوة، ستة حليب، ب sous-tasses تاعهم 680 ألف، يدير 680 ألف خاوتنا. مرحبا بكم. الموديل هذا ثاني موديل شباب تاع الوردة هذه، تحفة ربي يبارك. ستة قهوة ب les sous-tasses مع ستة حليب، موديل شباب خاوتنا مع ستة حليب ب les sous-tasses تاعهم 650 ألف. هذا الموديل 650 ألف. هذا غير الطبسي باقي ما داش 650 ألف. وعندنا الموديل تاعو 29 pièces معاه بريق تاع القهوة ومعاه السكرية. ضرب مقسوم، كلش مقسوم غير الطبسي واقيلا. زين معاك ليا دوك الرجلة مع السكرية معاه البريق تاع الحليب. مع البريق تاع الحليب. هذا 29 pièces خاوتنا، راهي السومة باطل ببلاش بإذن الله، أحسن سعر في السوق. 950 ألف، 29 pièces 950 ألف، 29 pièces 950 ألف. اللي خاصها service مرحبا بك، طاقيها هاي طاقيها وخبرها عاد محل نور جيبيها. والموديل هذا 29 pièces تاعو يدير 970 ألف، 29 pièces يدير 970 ألف. بالبريق تاع القهوة والبريق تاع الحليب والسكرية. مرحبا بكم خاوتنا. نروحو la soupière هذه ب les bols تاعها. هذه بعد ما كملت رانا زدنا وفرنا منها soupière support و les bols تاعها، راهي السومة هايلة بسم الله ما شاء الله. 520 ألف الموديل هذا، 520 ألف. عندنا عطيني باقي ال service الصغير تاعو. عندنا الموديل هذا service قهوة حليب، 6 كبار 6 صغار. هذا essentiel خاوتنا ما يجيش فيه. عطيني تشوف هذاك هذو 6 كبار، زيد ورينا 6 صغار مع 6 صغار، 6 كبار و6 صغار. هذو ما فيهمش les sous-tasses. هذو قد درنا لهم، شوف لي ترى باقي. هذو 6 صغار و6 كبار ما فيهمش les sous-tasses خاوتنا. دوك نقول لكم السومه تاعهم. tasse tasse. نضرب. من بعد نعطيو السومه تاعها. Essentiel، دوك نعطيكم السومه تاع هذا. عندنا ال service à table تاعو ثاني شباب بالبزاف، فيه 24 pièces، 6 شربة، 6 جواز، 6 plat صغير، 6 plat كبير، يدير 1350، مليون و 350. عاودنا porte-gâteau درة هضرة بقوة. بسم الله ما شاء الله، حجم كبير. هذه دارت 600,000، هذه دير 600. عندنا porte-gâteau هذا جايين طالع هكذا، فيهم les motifs. هذا الحجم الصغير، هذه الحجم الكبير. كاين الرو هذا موديل شباب بزاف خاوتنا، جاية miroir. عندنا سوداسي هذه زويجة 350,000، راهي السومة شباب بزاف. مرحبا بكم. عندنا miroir هكذا يعني deux pièces، كاين في ال carré هكذا، هذه الصغيرة وهذه الكبيرة. Essentiel كاين في ال carré، كاين في ال rond، كاين في المستطيل هكذا، كاين deux pièces، واحدة هكذا واحدة هكذا. هادو خاوتنا زويجة 460,000، هذه زويجة 460,000. عندنا هادو اللي يجيو، هادو يجي style هكذا، فيهم ال carré وفيها ال rond وفيها ال ovale. هادو كيما راهم هكذا، هذه قد درنا لها 480 هكذا، 480. الموديل هذا 480,000. عندنا cafetière راهي دخلت بقوة، علامة ميلتي سمارت الغنية عن التعريف. ال bouilloire راه متوفر. مرحبا بكم خاوتنا. Les égouttoirs راهم متوفرين، deux étages و trois étages، علامة BBF. نروحو les thermos خاوتنا، دخلونا les modèles شابين. كاين شي صوالح مازال ما درنا لهمش السومه، غدوه الصباح نبارطاجيوهم بالسومه تاعهم. بسم الله ما شاء الله. عندنا les thermos modèle نسيت في ال modèle Essentiel. حنا نروحو للقطعه جديدة اللي دخلت. Bon ال modèle هذا بعد ما كمل رانا زدنا وفرناه، فيه 4 les couleurs. كاينه هذه رايحة في ال blanc cassé، كاينه في ال rose، même السومه ما شاء الله، كاينه في البيج، كاينه في ال blanc. هذه الزجاجة rose خاوتنا. Essentiel السومه تاعها 430، الزويجه 430. عندنا الموديل هذا، هذا زويجة 460,000، هذا الموديل زويجة 460,000. عندنا الموديل هذا ثاني موديل جديد، فيه 4 les couleurs، كاين ال beige، ال blanc cassé رايح بال doré هكذا، كاينه في ال rose، كاينه في ال blanc، كذلك 430,000، الزويجة 430,000. عندنا الموديل هذا ثاني دار حالة بعد ما كمل رانا زدنا وفرناه، فيه ال rose وال beige وال blanc cassé وال blanc. هذا الموديل يدير 450,000. زويجه 450,000. التوصيل راه متوفر جميع الولايات. مرحبا بكم خاوتنا. ودخلنا ثاني الموديل هذا، ثاني حاجة في اللوكس. بسم الله ما شاء الله، فيها ربعة les couleurs. كاينه ال bleu هكذا بال doré، qualité شابه بزاف. كاينه هكذا في الباج، حاجة بالطبع. كاينه هكذا في ال marbré. هذو كان يهبطهم لك. هاني شكرين على بالك. وكاينه هذه في ال doré. هذو زويجه 1,020,000، زويجه 1,020,000. ذكروا موقع المحل، متواجدين في ولاية البليدة، دائرة ولاد يعيش، حي الجواجلة، داخل سوق النور. نروحوا les porte-épices، وفرنا لكم ثاني les modèles. فتحوا لهم حبة، رانا فاتحين. عندنا essentiel les modèles قوة. عندنا الموديل هذا، عندنا deux pièces، عندنا هكذا موديل ونسيت في موديل. هاي هذه في ال seize. Essentiel قوة، ربي يبارك. موديل شباب بالبزاف. ليك زين والحالة ورفي. هذه شحال درنا لها؟ 450. عندنا الموديل هذا 450,000، 16 pièces 450. وعندنا في 12 pièces، 12 pièces شحال حطيناها؟ 360. 12 pièces 360,000. فيها les modèles. زيدوا نروحوا لهذه. وعندنا هذه اللي تجي deux étages، يعني فيها ال blanc فيها ال noir. Support تاعها يجي بال doré، فيها 8 pièces. شوفوا لكم السمة تاعها. Pièce 61. ها هاي شنو؟ هذه هي 580. هذه 580. هذه دير 580,000 خاوتنا. عندنا الكيسان تاع لاتية ثاني راهم دخلوا بقوة كالعادة، ثم مرحية هكذا. 6 ب105,000، 6 ب105,000. عندنا الموديل هذا يعني série السكرية. هاي السومة مرحية. Porte-cuillères والسكرية والمرش. 3 pièces 290,000، 3 pièces 290,000. مرحبا بكم خاوتنا. المحل متواجد في ولاية البليدة، دائرة ولاد يعيش، حي الجباجلة، داخل سوق النور. كثرونا من ال partage. بارك الله فيكم خاوتنا. السلام عليكم ورحمة الله.